الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين وعلى التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، معاشر الإخوة الكرام، سلام الله عليكم جميعا ورحمته تعالى وبركاته. أردت من خلال هذا اللقاء المبارك أن أحدثكم عن تحريم البيع على البيع، وذلك أيها الإخوة أننا كثيرا ما نسمع أن الناس يبيع بعضهم على بيع بعض، وذلك أن النبي صلى الله عليه وسلم حرم ذلك، فقال عليه الصلاة والسلام: لا يبيع بعضكم على بيع بعض. وصورة ومثال ذلك أن يتقدم إنسان لشراء شيء معين، سواء كان عقارا أو كان دارا أو كان أي شيء من الأشياء المباحة للبيع. فعندما يكون الإنسان يساوم أو يتحدث مع صاحب البيع وهما لم يفترقان، ما زال النقاش دائر بينهما، فيتقدم آخر ويفسد بينهما ويزيد على الأول ويريد أن يشتريه الثاني. فالنبي صلى الله عليه وسلم في هذه الحالة حرم ذلك حتى يكمل الأول مع صاحب السلعة، سواء يشتري عليه أو يفترق بالإحسان، فبعد ذلك يتقدم الثاني للبيع. أما إذا تقدم أحد على بيع أحد فهذا أمر محرم كما أخبر بذلك النبي صلى الله عليه وسلم، والحديث في الصحيح، والله الموفق وهو يهدي السبيل. اللهم فقهنا في الدين يا أرحم الراحمين يا رب العالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد كثيرا إلى يوم الدين. الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.